بيقول لك ان شغل الاهتمام بالنفس والعنايه بالنفس والعنايه بالنظافه الشخصيه ده شغل النسوان. مش هقول له غير حاجه واحده بس، ان الله جميل يحب الجمال. بيحبني انا يعني. مبدئيا كده عايز اقول لكم كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم وكل الحاجات الحلوه دي. عايز اقول لك حاجه تانية بقى. اكيد انت شايف ان الشمس طالعه. يعني انا بصور الصبح بصور لك وانا صايم، يعني لازم ترد لي الجميل بقى وتنزل تعمل لايك وسبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس. انت شاطر هتعمل كده لوحدك. تعالوا نشوف موضوع النهارده. Speak. Black cotton, shade stresses, Smith and Wesson's got my blessings, classes and sessions. The worst question is the first question. Why do we? اهلا بكم يا جماعه في قناه جيمي سلطان اللي عملتها مخصوص عشان ما تبقاش عطلان. لو مهتم بانك تطور من نفسك وتحل مشاكلك وتكون انسان جديد، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس. تعالوا نلغي في موضوع النهارده. فيديو النهارده بقى انا جاي اقول لك على 5 حاجات رخاص جدا لازم تشتريهم النهارده. حاجات هيفرقوك عن الباقي، هيخليك مميز وسط الناس اللي حواليك. حاجات ممكن تشوفها عاديه جدا بس صدقني لو اشتريتها هتفرق معاك. تعالوا بسرعه كده نبدا في اول حاجه وهي البرفيوم. طبعا انت اكيد مش مستنيني اجي اقول لك تشتري برفيوم، يعني عشان تشتري برفيوم تكون ثابته معاك فانت عايز برفيوم مش اقل من 500 جنيه. لو مرتبك حلو ومستريح وعادي وتشتريها اشتريها يا معلم. انما انت لو لسه بتاخد مصروف من بابا بقى كده فجرب روح قول لبابا كده انا عايز 500 جنيه اشتري بيه برفيوم. هو هيديك بس هيديك حاجه تاني مش هينفع ولا انا صايم. انت اكيد كنت بتشتري، بس يا اما انت بتحوش وتشتري برفيوم غاليه جدا ما تعرفش تجيبها تاني عشان تفضل ريحتها ثابته على الهدوم فتره طويله، سواء انت بتروح مثلا الشغل بتروح الجامعه بتروح المدرسه فانت عايز الريحه تفضل على هدومك كتير. انا معاك يا معلم، اشتري الريحه دي وريحه عاديه وحطها على هدومك وتقعد معاك كتير. بس هنا نيجي بقى للاوبشن التاني اللي انت ممكن بتشتري ريحه مثلا مش غاليه قوي فهي يا دوبك بتمشي على طول من اول ما بتنزل الشارع، او بتقعد معاك بس انت عايز تقعد معاك فتره اطول. انا بقى مش هسيبك عطلان عشان انت مع السلطان. ساعتها قدامك انك تشتري الاوبشن ده. اكيد انت شفتها قبل كده دي، بس هي دي مهمه جدا على فكره. ممكن تكون مش بتديك الثبات اللي هو يعني، بس على الاقل هتبقى معاك في جيبك هتلاقيها وقت ما تحتاجها. صغيره جدا كده وسامبل وما بتاخدش مكان خالص. لو حاططها في جيبك مش هتتشاف اصلا، او لو انت بتروح المدرسه او بتروح الجامعه بالشنطه مثلا هتحطها في الشنطه مش هتتشاف. وانت رايح الجيم تاخدها معاك بعد التمرين بترش. فيعني جامده من كل حاجه، وسعرها على فكره رخيص جدا مش غاليه. فانت عادي هنا قدامك اوبشن مثلا انك تشتري ريحه سعرها رخيص ما بتقعدش هيدوم كتير، بترشها وانت نازل، وبعد ما بتنزل بشويه بقى وانت وقت ما تحتاجها هتلاقي ريحه في جيبك ترش منها. ندخل على تاني حاجه. بس قبل ما ندخل على تاني حاجه عايز اقولك ان اهم حاجه في نظافه لبسك هي الشوزه اللي انت لابسها. دي اكتر حاجه لو انت مهتم بنظافتها وشكلها حلو كده ومسلطنه الناس هتعرف انك انت راجل سلطان. بس للاسف يا معلم انت ممكن تعمل كل الكلام ده وممكن تنزل الشارع والشوزه بتاعتك حاجه كده سكر، بس بمجرد انك تنزل الشارع بتتبهدل. تفتكر السلطان هيسيبك؟ جايب لك الحل يا معلم. ساعتها انت قدامك بقى الاوبشن ده. دي عادي، دي وايبس كلنا عارفينها اصلا وكلنا عارفين دي ايه، يعني معروفه مش حاجه جديده. يعني ايه وايبس دي؟ مناديل مبلبله يا حبيبي. الوايبس بقى دي او المناديل المبلبله انت مش هتشتريها عشان الشوزه بس، لا هي ليها فوائد تانية كتير. بتاكل او بتشرب حاجه ووقعت على هدومك، ده طبعا في الايام العاديه مش في رمضان. احنا صايمين وما بناكلش حاجه الصبح وبعد فطار واحد اصلا بيبقى مش قادر ينزل ياكل حاجه برضه. نفترض مثلا انك بتشرب قهوه بتشرب حاجه، الوايبس هتساعدك. لابس بقى قميص ابيض لسه جاي من على الحبل ونازل بقى رايح الخروجه الطرش، هوبا القهوه وقعت على القميص، هتعمل ايه ساعتها؟ ساعتها الوايبس بقى هتنجدك. عشان كده بقولك انك تشتريها مهمه جدا، هي رخيصه بقى جدا، حاجه اصلا يعني هي اغلى من المناديل العاديه بحاجه بسيطه. مثلا انت بقى في الصيف بما اننا داخلين على فصل التلزيق بقى والحر والعرق والقرف، لو انت مثلا زي بتعرق كتير ووشك بيعرق كتير وبتبقى عايز دايما تغسله فمش كل شويه تروح تغسله بقى، يبقى معاك الوايبس تاخد منديل هوبا تخلص كل حاجه. من الاخر كده بتاع دي مهمه جدا لازم تشتريها. يلا بقى بسرعه ندخل على ثالث حاجه وهي البيور دي. هي الفازلين يعني، بس انا رحت اشتريتها لقيت دي او ما كسلت ادور على الفازلين يعني. مهم يعني. طب ده ايه لازمته يعني احنا بنشتري خلاص كده؟ لا طبعا ليه لازمه. العلبه الصغيره دي طبعا زي اي حاجه بقولك عليها في الفيديو ده، انا الحاجات دي بقولك ان هي حجمها صغير لانك تاخدها معاك في اي حته، يعني قصدي انك تحطها مثلا في شنطه صغيره او تحطها في شنطتك مثلا مش هتاخد مكان. فانا اقول لك بقى ده ايه لازمته. هقول لك ايه لازمته ما انت مش تشتريه وخلاص يعني. لو انت لابس جزمه جلد او كوتش جلد ايا كان ايه هو ده بيلمع تلميع جامد كمان. لو انت بقى بشرتك مش زي مثلا عكس اللي هي جافه مش دهنيه فساعتها انت اكيد بشرتك بتنشف، لو شفايفك مثلا بتنشف وبتشقق والكلام ده ساعتها ده مهم جدا معاك، هيظبط معاك الدنيا. برضه هيجي يقول لي ده كلام بنات مش بتاعنا، هقول نفس اللي قلته في الاول، مش هنقول كل شويه بقى.
النظافه والشياكه والاهتمام بالنفس ما بيفرقش بين راجل وبنت، الاتنين زي بعض فيه يعني المفروض. ولا انت شايف حاجه تاني يعني ولا ايه؟ ندخل بقى على السريع كده على رابع حاجه، وهو المزيل بتاع العرق. انا مش جاي هنا اقول لك تشتري مزيل، يعني احنا اكيد يعني كلنا بنشتري مزيل اعتقد يعني ولا ايه. سواء انت مثلا بتشتري اللي هو السبراي، فانا شايف ان هو نيفيا احسن حاجه يعني. بس هو حجمها مش كبير بالنسبه للحاجات اللي انا جاي اقول لك عليها النهارده يعني. او مثلا لو بتشتري اللي هي اللي بتتمسح البليه، فبرضه هي نيفيا احسن حاجه. بس برضه حجمها مش بس برضه حجمها مش صغير، فانت مش هتعرف تاخده معاك في أي حته. بس هي دي احسن حاجه يعني، هي نيفيا احسن حاجه. بس انا ما لقيتش من نيفيا حجم صغير، عشان كده اتجهنا لحاجه تانية وهي ريكسونا. دي بقى معلم حجمها صغير جدا، ممكن تحطها معاك في الشنطه مش تاخد اي مكان خالص. لو انت واخد معاك شنطه كبيره فمفيش مانع انك تاخد معاك الموزيل ده او الموزيل ده يعني. انا هنا قصدي لو معاك شنطه صغيره مثلا، فساعتها انت محتاج حاجه حجمها صغير، فانا ما لقيتش من نيفيا حاجه حجمها صغير يعني، فعشان كده جبت ريكسونا. تقول لي لو احنا رايحين نستحمى يعني، احنا رايحين نقضي مصلحه وراجعين على طول. هقول لك ما هو ده برضه لو انت زيي، لو انت بتعرق كتير يعني وكده برضه، ففي الشهر الفصل ده اصلا بيخنقك، فانت دي هتحتاجها معاك مثلا سواء في المدرسه سواء في الجامعه سواء في الشغل. عادي تدخل مثلا بتظبط نفسك في الحمام ايا كان. فكل اللي عليك انك انت هتحط من الموزيل ده، لو انت مثلا بتعرق كتير وهو بيتمسح، انت حاطط منه في البيت واتمسح مثلا، فبتاخد معاك ده بتحطه تاني. لو انت بقى مثلا ما بتحبش الحاجات دي الكيماويات والحاجات دي، لانها طبعا مش كويسه على البشره وفي نفس الوقت بتبوظ الهدوم، انا برضو مش هسيبك، جبت لك الاوبشن التاني وهو بقى عود الخليجي ده. البتاع ده يا معلم انت هتجيبه بس لو انت ما بتعرقش كتير، لو انت بس هتستخدمه عشان الريحه، ده كويس جدا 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 في الريحه. انما انت لو بتعرق كتير فده ما بيساعدش على ان هو مثلا يمتص العرق او انه يمنع نزول العرق، لانه ما فيهوش اي مواد كيماويه خالص. نيجي بقى الخامس واخر حاجه، وهي طبعا بما اننا داخلين على فصل الحر والتلزيق، هو انك برضو لو بتعرق كتير وقرف وحر فوشك هيلم تراب يعني طبيعي، ده الاوبشن اللي هو بتاع الوايبس ده. بس طبعا بشرتها حساسه زيي فمش هينفع تحط وايبس على وشها، عشان كده جبت لك الحل. انا هنا عشان افيدك فيه، ركز معايا كده بقى، اعمل لايك سبسكرايب في القناه بسرعه. والحل هو في الغسول ده بقى. ده طبعا جارنيه، بس انت لو طبعا اي منتج انا مش عارف، ما جربتش كتير فيه، بس هو جارنيه كويس جدا. وهو طبعا الميزه اللي فيه ان هو عاملين حجم صغير كده، ممكن تاخده معاك في اي حته برضه، معاك في المدرسه في الجامعه في الشغل او في التمرين، وكل الحاجات دي برضه ينفع معاك في التمرين. بس انا ما قلتش التمرين لانك انت في التمرين مثلا لو بتروح الجيم فانت ساعه ساعتين في الجيم ما بتقعدش عن كده يعني. انما بقى لو تمرين تاني مثلا بياخد وقت اكتر من كده، فدي الحاجات اللي انت محتاجها. بس كده يا معلم، ده كان الفيديو بتاع النهارده. يا رب اكون عرفت افيدك، بتكون في حاجه واحده ما كنتش تعرفها، او حتى لو عارف كل حاجه برضه يعني حاسس اني عملت حاجه. لو في حاجه انت مثلا تعرفها انا ما قلتهاش، اكتب تحت في الكومنت. لو عندك اي مشكله او اي فكره فيديو عايز نعملها لك، اكتب تحت في الكومنت برضه، انا هنا علشانك. ما تنساش بقى تعمل لايك وسبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس، وزي ما بقولها دايما، انسى اللي فاتك وخليك سلطان حياتك.